أخي المؤمن تذكر هذا، أنت تدخل إلى قبر لا أنيس لا جليل، التراب فراش والتراب وساد، والعمل الصالح أو الطالح رفيقه. تذكرت في حشر ويوم قيامتي، وإصبعتي في المقابر ساوية وحيدا فريدا بعد عز ومنعة، رهينا بجرمي والتراب ساديا. تذكرت في طول الحساب وعرضه، وذل مقامي حين أعطى كتابي. هل تذكرت القبر؟ تذكر قبل أن تعصي الله، تذكر القبر وظلمته وضمته، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. تذكر قبل أن تعصي الله لحظة الوقوف بين يديه، وأنت حافي الأقدام عاري البدن. تذكر وأنت واقف مع ملايين من البشر، والشمس قد نزلت والحساب قد عم، وعنت الوجوه للقيوم، واقتص من ذي الظلم للمظلوم، وساوت الملوك للأجناد، وجيء بالكتاب والأشهاد، وابتليت هنالك السرائر، وانكشف المخفي في الضمائر، ونشرت صحائف الأعمال تؤخذ باليمين والشمال. طوبى لمن يأخذ باليمين كتابه بشرى بحور عين، والويل للآخذ بالشمال وراء ظهر للجحيم صال. تذكر قبل أن تعصي الله هذه المواعظ عظيمة حتى ترعوي وتنكف عن معصيتك لله. تذكر أيها الشاب قبل أن تعصي الله قول الله سبحانه: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون: ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. حتى النظرة مكتوبة، حتى الكلمة مكتوبة، حتى الشعر المصري مكتوب. ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. تذكر تذكر قبل أن تعصي الله جل وعلا أنك ستقف بين يديه وحيد لوحدك، فيسألك: يا عبدي ألم تفعل يوم كذا كذا وكذا، ألم تفعل يوم كذا كذا وكذا. في الصحيحين: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه، ليس بينه وبينه ترجمان. تخيل أنك واقف بين يدي الله ويقول لك: فعل وفعل وصنع وترى. ألا يدعوك هذا إلى أن تكف عن المعصية قبل أن تعصي الله؟ تذكر هذا اللقاء الرباني، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر تلقاء وجهه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. فاتقوا النار ولو بشق تمر. من تذكر هذا ثم تذكر أن الذنب يخزيه، يظلم بسببه وجهه، يظلم بسببه ويضيق صدره، يستوحش قلبه، يقطع العلاقة مع ربه، يعيش ضنكا في حياته، شقيا بعد مماته، من تذكر ذلك جيدا خاف الله فصلحت حاله في نفسه، وحاله مع جواله، وحاله مع مراسلاته، وحاله مع رقائه، وحاله مع زملائه، وحاله مع زوجته، وحاله مع جيرانه، صلح حاله كله. فالخوف من الله ضامن لإصلاح حياة الناس رعاة ورعية. فيا أيها الناس أدعو نفسي وإياكم إلى الخوف من الله جل وعلا ومراقبته. الخطب جلل والموقف عسير، ولن ينجي من الله جل وعلا إلا ما قدم العبد من أعمال.